جغرافيا وانت بير معلومات يا بكار. حلوة دي، ها حلوة. انا جعان قوي. خدوا يا عيال، جايب لكم سمك مشوي طازة، يلا تلاقيكوا جعانين. انتوا لاحظتوا ان انا لما انا قلت عايز الكرة ترجع قامت رجعت على طول، ولما قلت اني جعان عم الجردوني جاب الاكل. فعلا دي صدفة غريبة. مش صدفة، انا حاسس ان ده البيري مسحور اللي خالتي كانت بتحكي عنه. ويطلع ايه البير المسحور ده كمان؟ خالتي كانت بتحكي لنا ان في بير في الجزيرة اسمه بير الامنيات، سموه كده علشان لما بتتمنى امنية